اسرع نفس. هذا انا، هذا بيتي، هذا ذاكرتي. أنا مع غيث بحس حالي قاشعة على الدنيا كلها. بعد ناقصني أنا شقفة صياد سمك، صياد صياد. أنا بحبها، ما بدي اتجوز غيرها. أنا خايفة إنه ينكسر قلبك يا أبني. شو فايت على حرب أنا؟ العلقة مع أبوها أصعب من الفوت على الحرب. مسرح نفس إلنا حصة فيه مثلنا مثله. هذا عمري حياتي انتم بدكم تنتوها لحتى تطلعوا محله ببناية أو برج أو مول. اشتقت لك. رح تشوفني الليلة. إذا جاء على بالي شوفك هلا شو بنعمل؟ هيدا حكم المحكمة، ممكن بكرة وقفوا لك العرض. هذا العرض ما رح يوقف خرا. ايوه يا عيني عليكي، يلا. طالما هن مش راضيين عليه ما راح يخلوك تكفي معه لو شو ما عملتي.